واخيرا نزل تشات جي بي تي 5. الموديل ده اقوى بكتير جدا وفعلا ثوره يعتبر في مجال الموديل بتاعت الاي اي. فالنهارده هنجربه مع بعض ونشوف بيقدر يعمل ايه. طبعا تشات جي بي تي وجي بي تي 5 هي تكنولوجيا اللارج لانجويج موديلز اللي عاملين عنها كورس كامل. هو اول كورس عربي مجاني موجود عن التقنيه الثوريه دي واللي هي اسمها الفيوتشر اي اي. كل العالم متجه لها، كل السوق متجه لها، كل الجوبس متجهه لها. شوفوه من هنا وقولوا لي رايكم، وعلى طول نبدا في تجربه تشات جي بي تي. اول حاجه لما تخش على تشات جي بي تي الطبيعي هتلاقيه بيقول لك introducing GPT 5، ودلوقتي ممكن تتعامل معاه عادي جدا، مش محتاج اصلا انك تتعب او تسجل دخول تاني ولا اي حاجه. حرفيا اهو قلت ايه جي بي تي 5 تراي، هيقول لك جي بي تي 5 is here، دوس عليه هيقول لك try in chat GPT وهيطلع لك هنا جي بي تي 5. النهارده هنجرب ايه؟ هنجربه على اكتر من حاجه. اول حاجه هنساله على اسئله ماث ولوجيك، وبعدها نساله على اسئله تريفيا، وبعدها عن لوجيك بازلز، بعدها عن نوليدج بشكل عام، وفي الاخر خالص هنشوف قدرته ان هو دلوقتي يحلل الدوكيومنتس بقت عامله ازاي. المفروض يعني ان جي بي تي 5 بقى اسرع بكتير في الريسبونس، وده اللي هنتستو مع بعض. فعشان كده هنشوف السرعه عامله ازاي، والاكيورسي بتاعته كمان بقت اعلى بكتير. في الكودنج كمان بقى احسن بكتير، وبقى يقدر يهندل دوكيومنتس اكبر بكتير. يعني زمان جي بي تي 4 كان مثلا من 12 ل 15 بيج في الدوكيومنت، دلوقتي لا ممكن يوصل كمان ل 50 و100 بيج. فهنشوف كل الكلام ده دلوقتي، ويلا بينا نبدا على طول نجرب. طيب اول حاجه هنجربه على اسئله الماث واللوجيك، ناخدهم كلهم ونديهم له كده. فكتبت له solve these math problems one after one وقول لي اجابتهم. ندوس دلوقتي، وزي ما احنا ملاحظين بصراحه وانا برضه ملاحظ بقى اسرع بكتير جدا في ان هو يجنريت الريسبونس، مبقاش يطول زي جي بي تي 4. هو دلوقتي بيجاوب اهو. خلونا نشوف مثلا بسرعه كده عينه 37 في 29 اي ثينك صح يعني تعالى نتاكد. 29 فعلا صح. وناخد مثلا اخر سؤال 12 برايم نمبر، صح برضو ده صح برايم نمبر، ففعلا اجابته صح في البتاع ده. نجرب اسئله تريفيا، دي الاسئله بقى الفاكتس يعني اللي احنا عارفينها. يلا بجد سريع جدا يا جماعه زي ما انتم شايفين، بسرعه شديده جدا جدا جدا. خلينا نشوف جاوب قال ايه. كابيتال اوف نيوزيلاند ويلينغتون، اعتقد صح. كابيتال اوف نيو زيلاند صح. ناخد مثلا حاجه تانية، والورلد سمولست كانتري مثلا الفاتيكان برضو صح. فتمام برضو شغال كويس في اسئله التريفيا. تعالى مثلا نجرب حاجات بقى اللوجيك اللي احيانا كان جي بي تي 4 بيخرف فيها. المفروض ان الموديل ده يعني بيخرف اقل بكتير وبيهلوسينيت، اللي هو بيدي فيك انفو اقل بكتير جدا من جي بي تي 4. وزي ما انتم شايفين هي مش بجد الواحد مبهور بالسرعه اللي بقى عليها. يعني حرفيا في اقل مثلا من كام، اقل من ثانيه يمكن، او يمكن ثانيه بالظبط كان عامل الاجابه دي. فالصراحه ممتاز جدا يعني. تعالى نشوف طيب الاجابات. double the number and add 10 gives 34. ففعلا هو بيسولف فور اكس وطلع ان هو 12 في 24 بلس 10 فعلا صح. 10 apples take away 2 how many do you have if you take away 2 then you have 2 apples. okay 17 sheep all but 9 run means 9 are left صح برضو. ففعلا اجابته برضو دقيقه وصح في الموضوع ده. واخر حاجه هنجرب النولج بقى، نشوف النولج بتاعته عامله ازاي. فنقول له مثلا explain quantum entanglement في 10 words، او اعمل translation. الحاجات دي يعني برضو نختبر السرعه برضو عامله فيها ازاي. يلا اول ما ادوس هتشوف السرعه اهو. هنا صراحه خد وقت شويه، بس اول ما بدا يجنريت الريسبونس بقى سريع جدا صراحه. فبصراحه هو فعلا اسرع بكتير من جي بي تي 4، ومفروض ان هو ادق بكتير. يعني برضه مش هنعرف قوي نتست يعني في فيديو واحد، بس مع التعامل هنتاكد من كده. واخر حاجه بقى نجرب الدوكيومنتس. فانا مجهز له هنا دوكيومنت حوالي مش عارف 60 صفحه حاجه زي كده يعني، وهنساله عن سؤال فيه. ورفعنا الدوكيومنت اهو. تعالى نساله سؤال في الدوكيومنت. خلينا اول بس افتحه واوريه لكم. هو ده الدوكيومنت بيتكلم عن حاجات ليها علاقه بالبروجرامينج لانجويجز. تعالوا مثلا ناخد حاجه من الصفحه رقم 50 لا 52. نقول له what does machine independence mean. فدلوقتي هو هيبدا يحلل. اوف على السرعه ده، بدا يحلله بسرعه جدا جدا جدا. خلينا بس نشوف الاجابه اللي اداها لنا دي accurate ولا مش accurate. According to the document, machine independence means that the language definition is designed to be independent of any specific hardware or machine. To be independent of any particular machine. صح جدا. Java uses the JVM to achieve machine independence. وهنا فعلا بيقول لك Java achieves this using the Java Virtual Machine أو JVM. بعدها بيتكلم عن C implementations defines constants in standard libraries such as limits.h and float.h.
C uses implementation define constants in limits.h float.h. بصراحة قدرة رهيبة على تحليل الدوكيمنت ده. تعالوا نشوف كام، 69 صفحة. فزمان ما كانش كده، وسريع جدا وفعلا بيجيب معلومات اكيوريت. فبصراحة موديل قوي جدا جدا جدا، واكيد هيفيدنا كتير، لكن نكون حذرين جدا واحنا بنتعامل معاه، علشان دي في دراسات دلوقتي بتقول ان الانسان بقى يقل جدا الكرياتيفيتي بتاعته وهو بيستخدم المودلز دي. فبرضه نحاول نستخدمها بالشكل الصحيح. شكرا جدا ليكم المشاهدة، ما تنسونيش باللايك والسبسكرايب والكومنت والشير. شكرا جدا ليكم على الدعم المستمر. مع السلامة.